صرنا بخير بس تعافت النسوان. قلتها وبالزلم متعافى هم تلقى بيهم مرته تسوى 18 رجال، وهو بلا عقل لا عدل لا ملقى، قاعد بالقهوة وهي نص الليل خوف وبس قهر وهمان مختنقه. قاعد بالقهوة وهي نص الليل خوف وبس قهر وهمان مختنقه. برا البيت يضحك للهوى ومرتاح، ويمها يصير ضيج لو قعد خلقه. برا البيت يضحك للهوى ومرتاح، ويمها يصير ضيج لو قعد خلقه. وردة وذبلاها وراح حب فلان، شنه تلومها باكر من الطلقه. وردة وذبلاها وراح حب فلان، شنه تلومها باكر من الطلقه. فاتح باب جيبه قبال بنت ابليس، بس قبال مرته جيب يسرقه. فاتح باب جيبه قبال بنت ابليس، بس قبال مرته جيب يسرقه. المرة تسلك ترى الخيال لو مضبوط، المرة تسلك ترى الخيال لو مضبوط. ما تشوف التعب والضيم والزهقه، صعبة تغير عد المايك الضعنان، بلا رماي ترخى سوالف التبقى. صعبة تغير عد المايك الضعنان، بلا رماي ترخى سوالف التفقه. يعوجها ويريد تصير عدل النوب، اذا يبسط عمرها يخلص الورقه. يعوجها ويريد تصير عدل النوب، اذا يبسط عمرها يخلص الورقه. تطق امه وسكت ما يزعل ويختار، لحد ما تطول ايديها وترجع تطقه. اكو زلمه يتموع كان مرض ممشاه، مثل الورقه كون تلزمه وتحرقه. واللي حمر الشفايف هذا هم رجال، اللي حمر الشفايف هذا هم رجال، ترى يدمر قدامك لما نسحقه. اللي حمر الشفايف هذا هم رجال، ترى يدمر قدامك لما نسحقه. يا بنت الزين بالموزين لا ترضين، يا بنت الزين بالموزين لا ترضين، عينك كل رجوله بشخصه ما تلقى. ببسط شيء اقبله وارضي بالخطاب، اذا شفتي براس الغيره والعرقه. بجمال اللي يطلب ببسط شيء اقبله وارضي بالخطاب، اذا شفتي براس الغيره والعرقه. بجمال اللي يطلب ايدك موش تنغرين، ترى باب المحبه يا امي يطبقه. اكو عده لكن ما عنده ذر احساس، ما يشعر بقلبك لما يعشقه. اكو عده لكن ما عنده ذر احساس، ما يشعر بقلبك لما يعشقه. واكو ما عنده بس حنيته تسوى قصور، السر تكون يوقع بير يتلقى. واكو ما عنده بس حنيته تسوى قصور، السر تكون يوقع بير يتلقى. ولا تأمنين بالك باللي يقول هواك، ترى قام الصدق ما يأمن بصدقه. البشر مو ذاك طبعه وبيدك بسمار، بضلوع اللي يأمن تعلم يدقه. البشر مو ذاك طبعه وبيدك بسمار، بضلوع اللي يأمن تعلم يدقه. شفت اشكال انا وشاب ظل الشيب اكو تفرغ شرفها، شفت اشكال انا وشاب ظل الشيب اكو تفرغ شرفها وتترس بحلقه. شفت اشكال انا وشاب ظل الشيب اكو تفرغ شرفها وتترس بحلقه. واكو ياخذها تخدم ليل ويا نهار، ما مطيها حقها يريد بس حقه. واكو يعوف الادب والثقل والاخلاق، المهم بس العيون يشوفها زرقه. واكو يعوف الادب والثقل والاخلاق، المهم بس العيون يشوفهن زرقه. واكو تصون الشرف بهدوم حيلك صار، واكو تلبس البوش وهي متلقه. اكو تصون الشرف تاج راسي، اكو تصون الشرف بهدوم حيلك صار، واكو تلبس البوش وهي متلقه. واكو ما تنجن ولما تطب للبيت تخلي العائله بيومين مفترقه. لا تنغدر قبل الخطبه غير بالشوف، بالمكتوب خيه تبين الحرقه. لا تنغدر قبل الخطبه غير بالشوف، بالمقتولة خيه تبين الحرقه. كلام كل شخص يحمل نخل بالبيت، وتبكيه بذانه يسمعه ويعلقه. نخلك لا تعوفه محمل وتنساه، وراك هواي وادم تاكل بعبقه.